عليكم. معكم هاجر الإساري، سن 23 سنة، من مدينة الصويره. انايا la gérante ديال la coopérative تودرت. تودرت كاينه في المنطقة ديال ايمينتليت، بالضبط دوار الصليب. هاد المنطقة جات في سميمو، النواحي ديال الصويره. La coopérative كدير la plante aromatique et médicinale. اول مرة دارت في 2007. جات عندنا الفكرة ديال ان la plupart ديال les coopératives اللي تكرياو في هذيك الوقيته كانوا تيديروا l'argan، وحتى المنطقة ديالنا معروفة حتى هي باركان، ولكن المنطقة معروفة عاوتاني حتى ب les plantes aromatiques médicinales اللي كانوا تيتواجدوا بالغابه بواحد الشكل اللي كبير وعي عشوائي. هنا جات الفكرة la coopérative، قالت voilà تكون واحد الاختلاف شوية على les coopératives اللي كاينين في المنطقة ديال الصويره. هنا فين جات الفكرة انه دار هاد la spécialité هادي، وحنايا من les coopératives المحظوظين والوحيدين اللي كاينين عندنا l'ONSSA في هاد la production بالضبط. من اجلك درت واحد الحاجة زوينة اللي هي ديما كنا كنشاركوا في المعارض. المعارض كيكونوا غير بيع وشراء، كنمشيو باش نبيعوا وصافي، ولكن هذا المعرض كان كاينه فيه واحد الحاجة اللي de plus، اللي هي انه كاينين des formations و des formations اللي مزيانين، surtout للعيالات اللي باقي مازال كنلمسوا فيهم ديك الحشمه، تنلمسوا فيهم، خصوصا انهم اغلبية ديال les coopératives فهما الاعضاء ديالهم الناس اللي هما قرويين، اللي باقي مازال ما تيقدروش يهضروا، ما تيقدروش يوصلوا الفكرة ديالهم، تيحشموا من الناس، ما عندهمش la langue. بحال دابا تبارك الله la coopérative ديالنا الناس ديالها ما كيهضروش بالعربيه، كيهضروا غير الشلحه. يعني هذا بحد ذاته يعني هاد من اجلك كتجي لكاع الناس. هذه شي حاجة اللي هي زوينه، وفي نفس الوقت كتبيع ال produit ديالك، كدير publicité، كتعرف على راسك، كتعرف على la coopérative فين كاينه باش يجيو عندك ناس جداد، وكتاخذ contact مع تبارك الله les coopératives اللي تبارك الله واصلين حتى هما وفي d'autres spécialités وبعادين عليك كل البعد، وهذه حاجة مزيانه بالنسبة لينا. انا اول حاجة la spécialité ديالي هي ال domaine agricole، donc فاش درت هاد ال domaine درتو عن حب، يعني باغياه وباغيه نكمل فيه. وفاش فكرت انني شي حاجة اللي قريبه، انا بكل صراحة انا ماشي salariée، ما نقدرش نكون salariée، ماشي من النوع اللي كيبغي اللي يتحكم فيه وشحال من حاجه. هاد الحاجة لقيتها في l'entrepreneuriat اللي جات شوية mélange مع les coopératives وكذا، يعني هادو حوايج اللي خلاوني انني نخدم كما قلنا قبيلة ودرنا في la formation ديال مع من اجلك، اللي هي باش تكون عندك واحد الثقة في النفس. باش تكون عندك واحد الثقة في النفس كيكون عندك واحد الحاجة كديريها ملي كيجي يسول شي واحد هاجر شنو كدير، هاجر راه كدير وكدير وكدير، وهذه واحد الحاجة اللي كتخليني نفتخر براسي و en même temps نعطي واحد الثقة في راسي ونكون انا à l'aise كيف ما انا باغية ونكمل حياتي.